الإشارة تكون الساعة 7 صباحا. هنا رباط، إذاعة المملكة المغربية. السلام عليكم احبابي يا بنياتي يا كويداتي. اليوم كي دايرين بعدا عواشركم مبروكات، تكونوا فرحانين بوليداتكم والصحة وطول العمر وكل بال مرتاح وبصحيحتكم ان شاء الله، وتصوموا رمضان تبلغوا شعبان ورمضان بالصحة وطول العمر وبالشفاء وبالعفو وبالبال يكون مرتاح. نتوما وليداتكم ورجالكم ولين ديوركم تكونوا كلكم ان شاء الله نشوفكم بخير وعلى خير. واليوم انا غادا ندير لكم بناتي كيكة اللي كتقولوا لي دائما ديال البيضة وحده، راه ديريها لينا خالتي، ديروها ليا ميمتي، ديريها لينا. اليوم ها هي كاينه وما تقنعوش منها، غتجي ان شاء الله بجاه الله، ان شاء الله لا بغى الله. ها احنا غادي نديروها بنياتي ببيضه وحده. ها هي بيضة محطوطة، ها انتم بناتي انا غادي نديرها ببيضه وحده، انتو بيضة وحده، وغادا نعوض الكيكه بالزبيب والتمر حيت ما كناكل السكر، ولكن نتوما الله ينجيكم ديروا السكر بلاص داكشي اللي كبغيتو السكر قياسكم ديروه، اللي ما فيه السكر يدير السكر. اللي ما فيه السكر. ودايره نص حامضه محكوكه، ودايره كاس ديال العنبه ديال الليمون، وفيه قطرات ديال الحامض. هذاك كاس العنبه ديال الليمون صغير ماشي قياس كبير. شنو عصرتي؟ شحال من وحده؟ ليمونه وحده، ليمونه وحده، ليمونه وحده وقطرات ديال الحامض، نص حامضه، اييه، نص كاس ديال الزيت. وهذا الشيء ها حنا بدينا. وهذاك الحامض، ديك نص حامضه اللي عصرات مع ديك الليمونه هي اللي حكاتها هنا. هذا على بركة الله. يلا بسم الله. بناتي ها انتم بناتي بيضة وحده، ها هي كتشوفوا فيها باش تشوفوا كلشي على عينيكم باش نيت تعرفوا. يقول لكم واحد فمو ما غاديش تعرفوا، ولكن الا قال لكم الا شفتوا بعينيكم غتصافي تيقنوا. يلا خلطي بالطراب، طراب هذاك هو الاخر. سمعتي يا بناتي؟ ها انتم دابا ديري الزيت. ها بيضة وحده انا كنقربها، انتم هما اللي بالخير. خدي الزيت. ها انتم بناتي هكا ديال الزيت. يلا حركي الحامض، الحامض راهو درتيه. هكا ديال الليمون بناتي، ها هو ليمونه وحده ونص حامضه ونص حامضه مخلطين، عصراتهم بجوج، عصرتهم بجوج، ليمونه وحده ونص حامضه، ونص حامضه محكوكه. هادشي اللي غادي نقول لكم. خمارة الوليدة ما حطيناهمش. لا حركي حركي حركي، نجيبهم لك. واش تسمحوا لينا نسينا. شوفوا البنات راه مخليه لكم الفيديو مطلوق، ما نقطعوا منه حتى حاجة، ما نحذفوا منه حتى شي حاجة. نجيب لكم الخمارات، حطينا كل شيء والخمارات نسيناهم. جوج هذيك ديالاش؟ ما عرفتي قريها. لا هذه غا وحده فيها، هذه وحده. هادو البنات هذه خمارة ديال 15 غرام، هي ما يعادل جوج خمارات ديال 8 غرام ولا 7 غرام. صافي ديري هذيك بحال بحال. ما ديريهاش دابا، حطي دابا. هانتوما كما كتشوفوا دارت بيضة، دارت الحامض ودارت العصير. غدير دابا الدقيق، ديري الدقيق سلامه، جوج كيسان حتى لجوج كيسان ونص على حساب. انتما كتحرك قدامكم وتشوفوا على حساب التخليط. لوحي مع هذاك ضروري خصو يكون مع الطحين. لا تديري دابا الطحين، ديري الطحين خصو يتخلط داك الزبيب. لا زيدي كملي الطحين كله. ديريه، علاش ما درتيش الزبيب في الاول؟ خصو يكون مع الطحين. يلا خويا هاك ها انتما بناتي، هاد الزبيب وهاد التمر وها هو كلشي هنا انا حطيته. وتخلط الخليط كله لازم بنتي كيبغي يدير كاسكروت خصو يلقى بعدا كيكة مصاوبه وبثمن بسيط البنات، وثمن بسيط، عا بيضة ديال الدراوش ما فيهاش جوج ولا ثلاثة، كلشي صايب كيكة، كلشي فرح، كلشي دوز النهار بخير. بناتي هادشي اللي غنقول لكم. صافي، وريهم ال moule اللي ديري فيه، وري بعدا ال moule، وريهم. ها ال moule بناتي ديالها، ها هي. ها ال moule. ها ال moule ديالها. هذا البنات راه داهناه بشوية الزيت والدقيق. باش ما راها تلصقش. كتخلط، راه انا طالقه لكم الفيديو باش تشوفوه نيشان. خاطركم. ما قطعنا منه، ما حذفنا منه حتى والو شي بنتي. حاجة. كانوا يقولوا الناس الاولين بنادم راه كيكذب على الميت، والميت حرام عليك تكذبي عليه، ما يكذبوش على الحيين. بيضة وحده كاينه، كاينه، كاينين جوج، كاينين. تحت الطلب ديالكم. كاينة. تحت الطلب ديالكم درتها. اي حاجة البنات بدات تحطها لكم هنا في اليوتيوب ان شاء الله. بنتي غيدلين كيديدي هي اللي بدات بها نهار الاول، كدير بيضة وحده في الكيكه وكتجي تبارك الله من فوقها. ها راه اي حاجة كانت بارطاجاتها معكم الوالدة راه كنحطها لكم انا في اليوتيوب ديالي. ولو كتلاقاو مع بنتي السبيرات وحق الله العظيم حتى كيعنقوك يقول له والله فورتي علينا الكيكه، كنا كنتعذبوا نجيبوا 4 5 ودابا ولينا نديروا الكيكه ديالك بيضة وحده. الله يعطيكم، بقاو يدعوا معاها ويبوسوها، الله يجازيهم بخير. راه بنتي كما كتبغيونا كنبغيوكم، الحمد لله والشكر لله، كما كتبغيوني. حنا مبسطين اختي الحياة وتنبغيو حتى الناس ما يصعبوهاش. ولا عاد تلاقات معايا البنت بنيتها احدى الطريق ديال الهبطه ديال المارشي. جلسي حداش الكاميرا ما غتبقى. جلسي يا امي، جلسي. عنقتني مسكينه وبقات توصية في راسي، انا بغيت ربي يسهل عليها، انا بغيت ربي يخلي لها ديك البنية وختها مريم حتى هي، انا ضامنه لها اللي باغاه ان شاء الله يعطيه لها الله ويعطيه ليكم. هاكي ال moule، هي وختها حنان وختها مريم. هزي داك ال moule. كنشكرهم من هذا المنظر. حط ال moule هنا، راه مدهونه الوالدة كلشي. الخميره باقا ما درتهاش. لا هادي وديري، انا فهمني درتي لا، الخميره. باقا. تي الوالدة كدوري تدوري بلا خميره. كندور بلا خميره، حيت مع قلتي لي بلاتي. ويلي هي مع الطحين ماشي مع مشكل. قلتي لي بلاتي. نديروا الخميره مع الطحين، فاش يلاه مباشرة ديروا الطحين ديروا الخميره، كاين ماشي مشكل. هي ديرها بقات شاده الحتيت. ايوا خصنا نتحدثوا مع حباباتنا، شحال هذا ما دوينا معاهم. داكشي اللي كاين راه الوالدة. عازيني كما عازيني حتى انا عازاهم، الله يعطيهم ما باغين في خواطرهم ويسر امرهم يا ربي ويفتح امين. عليهم ربي اللي بغاوه واللي نشكروا كاع اللي كيدعموا الوالدة وكيعيطوا لنا في التليفون والميساجات في الخاص، كنشكركم كاملين. بزاف. كنتي امي باش تباني في الكاميرا. شتي يا بناتي، انا اللي عندكم في قلبكم انا بغيت ربي يقضيه ليكم. حنا حبابنا راه شعبيين، اللي فمنا تنقولوه، ما مخبين حتى حاجة. اي وليدات على اللي باغينو في قلبهم انا بغيت ربي يقضيه ليهم. يلا دابا ديري في يا ربي. غير جلسي، غير الوالدة ما معوداش دابا على الكاميرا ياكي. لا انا الكاميرا في الخليط. يلا هانت. بسم الله. هانتوما كلشي كنوريه ليكم البنات. نتوما موالين الخير بنيتي، كلشي كتعرفوه. حنا دابا على حيت على بيضة وحده علاش كنوريكم، نتوما تبارك الله راه كلشي تعرفوا ليه وكلشي تصاوبوه وكلشي تقادوه. نتوما موالين الخير والخير راه دوروا معاك دابا في الكاميرا حنايا، دوري هوك بلاتي. راه كتجي شوية البنات ثقيلة. هذاك الشيء ما لا جات جارية راه ما كتطلعش، باش تعرفوا خصها تجي شوية ثقيل الخليط باش يجيكم طالع وزوين. خلاتها غزلان كينيدي منفوخه ومقدره وزوينه. معلقه. معلقه ريه. كرطي داكشي كاع اللي تما ورميه. ها نتوما اختي جبنا لها المعلقة. سمحوا لي بنتي قطعتها مشات جابت لي المعلقة، الله يرضي عليكم. كتمسحي في الجناب. لا راه ما كتطلعش، تنظفي كاع ضروري البنات تطلقوها هكا. انتي وكارطي هذوك الجنيبات باش تعاودي تحطيهم حتى ما يبقاوش هنا باش تطلع الكيكه مقاده. كيف ما كتشوفوا الوالدة دارت فيها غير التمر والزبيب حيت فيها السكر. نتوما ديروا كاس السكر كاس لاروب. راه كاين في نقادوها البنات، مسحوها ونرجعوا عندكم. ها انتم ولادي، ها هي الكيكه حنا صاوبناها وغادي ندخلوها للفران، تشعلوا الفوق والتحت. بغيتو تشعلوا على التحت طيب من التحت وتطلعوها الفوق وتشعلوا الفوق اللي بغيتو. والدرجة ديال الفران 170 والطياب ديالها 45 دقيقة. ولا كانت الدجاجة راه كتشوفوا منه. وهذا الشيء اللي كاين بنات. ها هي الطيبة البنات، ونخرجوها معاكم تشوفوها. وغادي نشوفوا ان شاء الله. بلاتي نمسح واحد الشيء. ما تنساوناش البنات من قليبات والميساجات ديالكم كلهم راه كتقراهم، الكومونتيرات، بارطاجيو، دعموا خالتكم الحكيميه، الله يجازيكم بخير. آمين، آمين. ها هي دابا الطيب وحنا معاكم باش تسناو الشكل النهائي. ان شاء الله. ها هي كيكة تبارك الله اللي درت، اقتصادية وبدون سكر وعب داكشي كلشي طبيعي، واللي بغى يديرها بالسكر يديرها ماشي مشكل، اللي صحيح باغي السكر يديرها. المهم كيكة في اي واحد، متناول الجميع. متناول الجميع. وهانتوما تبارك الله غتاكلوا غترحموني عليها وقول لي شكرا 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 على ديك الكيكه اللي عطيتينا بلا سكر وحلوه. ابناتي يا ولادي. خدي معاهم هانتوما الكيكه. بناتي، هانتوما تبارك الله، شوفوا الرطوبة، شوفوا الرطوبة، شوفوا قربي الرطوبة، الكاميرا. شوفوا الرطوبة، شوفوا الرطوبة، غزاله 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 تبارك الله. وغادي نجربوا غادي نتعقبوا وتقول لي ما خالتي باش صوبتيها. ودابا جيو تشاركوا معايا حنا في الطبلة، اجيو تشاركوا معايا كيك كويس اتاي. مرحبا بكم. وها هو كويس ديال اتاي، ضروري كاس ديال اتاي ديال المغاربة في اي طابله، محطوط اتاي اي طابله. ومرحبا بكم ابناتي، مرحبا بكم اولادي، مرحبا بكم. طابله مغربية 100%. مرحبا بكم معانا، احنا شاركنا معاكم كيكة اللي صوبنا. شنو درتي عليها من الفوق هادي؟ قريقعات. قريقعات لحتهم من الفوق وصافي. لحتهم من الفوق. ولكن ابناتي انا غادا نشاركها معاكم وغادا نذوقها. ها بسم الله. بسم الله. غزاله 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 تبارك الله، والصلاة على النبي على بنا. حلوة يا بنتي، تقولي فيها السكر وهي ما فيهاش السكر، ما تبعوا فيها. الطريقة راه كتجي حلوة غزاله غزاله بلا سكر. غزاله. اللي كيديروا الحمية ولا اللي مرض الله يشافينا ويشافيهم. اي واحد بغاها وعنده الحمية ولا عنده السكر راه غادي ياكلها حلوة، وحيت حتى هو منه ما يبقاش حارم راسو كيكة ما كياكلهاش. علاش؟ على ود السكر والدقيق الابيض. حنا ما دايرينش فيها ما فيها بنتي لا دقيق ابيض لا والو، فيها الزرع. عاد تاكل الوالدة كلشي على طبيعتها مسكينه. عاد فرحت ملي درتها ريجيمي، عاد فرحت وكليتها وعجباتني. يلا توادعي مع الناس. كويس ديال ما تنساوهاش البنات من الدعم ديالكم، اي commentaire راه كتجاوب عليه. وانتم مرحبا بكم معايا. وبغيتو الطريقة دخلوا اليوتيوب، وراه هذا هو اليوتيوب. كلشي فيه الحمد لله.